السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. ومعنا هنا سؤال رياضيات في الهندسة موجود إجا في جامعة إكسفورد في إنجلترا. موجود معانا أي من أضلاع المثلث تعطي أكبر مساحة. معنا هنا أضلاع للمثلث، معك كم اختيار؟ 5 اختيارات للأضلاع المثلث. هتلاحظ هنا المثلث الأول معانا 10 والثاني 10، هنا 1 يعني الأضلاع بتاعته أضلاع 10 10 1. الضلع في المثلث الثاني 10 10 5. المثلث الثالث 10 10 10. المثلث الرابع 10 10 15. المثلث الخامس 10 10 19. هو بيقول لك ايه من أضلاع المثلثات التالية اللي بيعطي أكبر مساحة للمثلث. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. هذه قائمة هامة جدا. الغرض منها أو المغزى منها مش إن الطالب اللي عايز يدخل أولمبيات فقط، لا، دي بتنمي قدرتك على حل مشاكل الرياضيات سواء في الجبر أو في الهندسة. فبتستطيع تحل بالنسبة لمسائلك ومنهجك الدراسي، بتتعامل مع الفنيات والأسئلة اللي بتكون عالية القدرات عشان تقدر ان انت تعرف تنمي ذكائك وتحل وتتعامل مع الأسئلة بشكل كبير جدا وبسرعة فائقة. نبدأ الفكرة والطريقة. لو جينا ان احنا ننظر من الملاحظة هنا بتاعتنا، هتلاقي الضلع الأول هنا 10 وهنا 10، والضلع الثاني هنا 10 وهنا 10، هنا 10 هنا 10، هنا 10 هنا 10، هنا 10 هنا 10. يعني إذا الضلع الأول والثاني تلاحظ إن هما متساويين، ما عدا في مثلث منهم 10 10 10. سامع واحد هيقول لي يبقى هو ده الاختيار الصحيح. هقول له آسف، الاختيار بتاعك هنا هيكون خطأ. امتى ان احنا يكون هنا ما يكون مثلث متساوي الأضلاع؟ لو كان كل المثلثات أو كل الاختيارات اللي معطاة عندك كلها تؤدي إلى مثلث متساوي الأضلاع، فأعلاهم، يعني مثلا لو كان في واحد هنا مثلا 2 2 2 مثلا، والتاني 3 3 3، وفي واحد 10 10 10، مين اللي أكبر مساحة؟ طبعا ال 10 10 10، لأن أنت هنا بتقارن إيه بين المثلثات الأعلى. لكن هنا الوضع مختلف تماما. هنا أول 2 هم المتساويين، لكن هنا واحد فقط هو اللي موجود معانا، فما ينفعش يبقى هو الأعلى فيهم وما ينفعش يعطي أعلى مساحة. طب أمال في إيه بالنسبة للموضوع ده؟ في صيغة معينة هي اللي بتأدي للحل بسهولة جدا، هنبتدي ان احنا نعرفها ونحل بها مشاكل اي مسألة من هذه النوعية. يعني مثلا لو احنا عندنا مثلث متساوي الضلعين بتاعنا هنا، لان احنا متفقين ان كل الاضلاع الاثنين متساويين، بس هنرمز للضلع الاول هنا A، والضلع هنا الثاني B، وهنا الضلع ده هيكون هنا C، وهنا الزاوية دي هنسميها زاوية سيتا. فاحنا عايزين مساحة مين؟ مساحة المثلث. مساحة المثلث بتساوي نص القاعدة في الارتفاع، تمام؟ يعني نص A B. جميل. ساين، خلي بالك، ساين ايه؟ ساين سيتا. القيمة دي هي اللي بنقدر ان احنا نستطيع ان احنا نوجدها. طب ازاي؟ هنفرض مثلا معانا ان المثلث ده هنا بس بيكون معايا ايه؟ قائم. عشان ايه نكون الشكل بتاعنا هنا ده مثلث ايه؟ قائم معايا. مثلث قائم الزاوية معايا هنا، بس الضلعين هنا متساويين، يعني هنا ال A بتساوي 10 وهنا ال B هتساوي هي كمان ال10. جميل جدا. طيب هنا السي بتاعتنا هنا هتساوي كام؟ 10 ايه؟ جذر 2. طيب الجذر 2 دي معناها ال10 مضروبة في جذر 2. طب الجذر 2 بتساوي كام؟ الجذر 2 دي بتساوي 1، بتساوي 1.414 جذر 2. طب دي لما نضربها في ال10 فبتبتدي الفاصل العشري بيتحرك، يعني دي بتساوي هنا تقريبا 14 وهنا 1.414 تقريبا. دي تقريبا خلاص، دي علامة ايه؟ تقريب. 1.414 تمام. دي تقريبا النسبة هتكون كده. طب العدد ده، خلي بالك بقى من العدد ده 14، مين القريب فيهم؟ هل الواحد؟ لا طبعا، مستبعد. طب هل الخمسة؟ لا طبعا. هل ال10؟ مستبعد. ال15، لان اللي بعدها انت ما عندكش الا العددين دول، يبقى مين اللي قريب؟ ده يبقى ال15. يعني افهم كده ان الحل الصحيح هو ده. هو ده اللي بيعطي اعلى مساحة للمثلث. يبقى اذا الفكرة بتاعتنا ان احنا قدرنا ان احنا نعرف ايه هنا من الخاصية دي، او من دي اللي بتأدي لك الحل بصورة صحيحة
خصوصا لما يكون الأضلاع بتاعتنا هنا 2 منهم متساويين، فأنت عايز تفصل ما بينهم من الضلع الثالث عشان تدي أكبر مساحة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.